السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتني جدا. احلى صباح عليكم حبايبي. نسمي الله. معانا النهارده ملوخية ناشفة هنخليها خضرة. ازاي بقى؟ هنشوف. تمام، هتشوفوها خضرة ولا مش خضرة. معانا حبة ملوخية ناشفة. والملوخية برضو ايه، لازم تكون نوعها حلو، يعني متنشفة كويس. تمام كده. هي لونها يعني ايه، مش غامقة قوي، مش زي اللي بشوفها سمرة. تمام. على حسب بقى كميه الملوخيه اللي عندك. انا حطيت ربع معلقه صغيره، لان حبه صغيرين خالص اللي معايا. انا بعمل طبق كده بس على قد الاكل. ربع معلقه صغيره سكر، وربع معلقه صغيره او اقل كمان، حبه صغيرين خالص على طرف المعلقه بيكنج ايه صودا، او بيكربونات الصوديوم كربوناته. تمام كده. ونزلت عليها ايه بقى، دي شوربه بس سخنه، شوربه لحمه او شوربه فراخ، لو مفيش ميه سخنه. تمام كده. ميه سخنه مغليه بتغلي، تنزلي بيها مع الحاجات اللي احنا عملناها دي، حبه الملوخيه الناشفين وسنه السكر وسنه الكربونات. ونمسكها نقلبها كويس بقى كده، ونضربها حلو قوي، ونخلي لها ايه، يعني قوامها يبقى تقيل، مش بتبقى خفيفه. احنا يا دوبك بنعملها زي الايه، زي الملوخيه اللي احنا بنفرزها كده. تمام، زي المتفرزه. اهو شايفين، اما حطينا عليها بقى الحاجات، شايفين لونها خضر اهو. شايفين، انا بقرب لكم عشان تاخدوا بالكم اللون. لونها خضر شويه. تمام كده. زي ما انتم شايفين بقى معايا ايه، كان معانا حته دهنه كده، ونزلنا بالبصله. كان معايا حته دهنه كده بتاع اللحمه. حطيتها قطعتها صغير، ونزلت بالبصله بتاعتي. طبعا البصله مش هسيبها تغمق ولا اي حاجه خالص. تقليبه بس كده لحد ما ايه، ما تدبل. انت اللحمه بتاعتك صغيره، بتقطعيها صغير او بتقطعيها حتت مكعبات زي ما انت عايزه، ايه وتحطيها عليها. إن اللحمه بتاعتي كانت كبيره، فخدتها نص سلقه وقطعتها مكعبات صغيره. برضو انا قلت لكم قبل كده انا بحب في الطبيخ تبقى اللحمه مكعبات صغيره، بحيث اللي ياكل بالمعلقه على طول. وطبعا الكميه اللي عندك، ما بتقطعها صغير كده بتفرط معاكي اكتر. يعني لو بتعملي نص كيلو هتعملي كيلو. بوريكم تاني الصلصه اللي انا قلت لكم عليها، هي غاليه شويه دلوقتي، بس بامانه ربنا احلى نوع صلصه تجربيه في حياتك كلها. تحفه، لون وقوام وطعم وكل حاجه. تمام. وبتنها العلبه معاكي زي ما انتم شايفين كده، خلصت، ولا فيها ريم ولا غمقت ولا اي حاجه خالص. الطماطم بتاعتي انا كنت هقطعها، بس ماناش قادره اقطع، صبعي وجعني، فرحت ايه بشرها كده، او خليت حد يبشرها لي يعني. فبشرت طماطمتين ومعلقه الصلصه اللي احنا حطيناها. طبعا انت لو عايزه تضربي الطماطم في الخلاط وتنزلي بيها عادي خالص، ما فيهاش اي مشكله، او في الكبه بتاعتك. حطيت رشه سكر عشان الطماطم بتاعتنا والحموضه بتاعتها. ونقلب. وزي ما قلت لك، اللحمه بتاعتك لو صغيره قطعيها مكعبات وحطيها مع البصل يا دوبك تشويحه، واعملي نفس الخطوات. معانا بسله، ممكن تحط الشوربه الاول. البسله دي يا جماعه بقالها اسبوع، والله انا فكرتها باظت، حتى تلاقوش زي ما انتوا شفتوا كده واحده مزرعه. انا فكرتها باظت كلها وزرعت، بس الحمد لله لقيتها كويسه. هو كان قرن واحد او القرنين بس اللي كانوا مزرعين. تمام كده. فرمتهم. قطعت عليها جزر. وهنعملها مع بعض تحفه. كان طعمها جامد جدا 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 فوق ما تتخيلوا. والله العظيم كانت خفيفه قوي وطعمها جميل. حطيت رشه 7 بهارات او بهارات مشكله، ورشه فلفل اسمر بس. وشوحت السبانخ ايه، لا. اسف. دي مش سبانخ خالص. وشوحت البسله بتاعتي حلو جدا مع الطماطم، ومع اللي احنا حطيناه مع الطماطم والايه والبصل. حطيت فص توم يا دوبك، دقه واحده بس كده بالسكينه او باي حاجه، فاهمه اللي هو يعني بدقه كده اصلا عشان اقشره بس كده، وقشرته وحطيته زي ما هو. يا دوبك بس يفرز النكهه اللي فيه. بيدي طعم حلو قوي. ما بحبش التوم كتير قوي قوي في البسله. انتوا لو بتحبوا حطوا. وبعدين هنزل بايه، بالشوربه المغليه بتاعتي. لو ما فيش يعني، لو ما عندكش شوربه اصلا، ممكن تنزلي بالميه الاول، وبعد ما تغلي تنزلي بالبسله بتاعتك. طبعا كل شيخ له طريقه. والله العظيم كان طعمها جميل جدا وكانت حلوه قوي. شايفين، هننزل بقى بالشوربه. عندنا شوربه لحمه جميله كده زودنا بيها. وهنغطيها ونسيبها بقى ايه تستوي براحتها. انا بحب البسله والكوسه والحاجات دي تستوي على الهادي، تبقى دايبه كده وجميله جدا. والصلصه بتاعتها بقى تتسبك وتتقل كده وتبقى حلوه قوي. بعملها شكل طاجن كده اكتر من انها طبيخ. تمام، بخليها تقيله يعني مش خفيفه. عملنا البسله بتاعتنا بقى وغطينا عليها وسيبناها تستوي. ريحتها والله العظيم تحفه جميله جدا. هنعمل بقى ايه، شويه رز محمر. انت عايز تعملي رز ابيض اعملي، عايز تعملي رز ايه تاني بشعريه تعملي، اي حاجه انت بتحبي تعمليها تعملي، او تغمسي بعيش طبعا حلو جدا جميل قوي. هنعمل بقى حبه رز محمر. انا قلت لكم قبل كده ان احنا في البيت اكتر الاكتريه او الاكتريه يعني اكتر حد في البيت بيحبوا اكتر حاجه بيحبوها، بيحبوا الرز المحمر.
العادي خالص اللي هو حبايه وحبايه. عفوا. شايفين اهو حطيت نص كميه الرز بتاعتي، وهقعد بقى ايه اقلب كده لحد ما يحمر وياخد لون ذهبي معايا. عشان انزل بايه بالباقي الرز بتاعي. تمام كده. اي ماده دهنيه عندك طبعا الرز ما بتفرقش معاه، بس لو هتعملي زبده نيوزيلندي ما ينفعش عشان هتتحرق، لازم تحطي معاها كميه زيت كويسه، او تبقي تحطيها بعد ما الرز يتحمر. لو انت عايزاه بزبده نيوزيلندي تحطي الزيت وتحمري فيه الرز وبعدين تحطي الزبده بتاعتك. تمام كده. تحط الرز بتاعنا، نحط الملح. لازم يا جماعه مهم قوي قوي والله العظيم اللي ما بيشوحش الرز بتاعه يجرب يشوحه ويشوف ريحته، وهيبقى مفلفل قد ايه وخطير وجامد قد ايه. غليت الشوربه بتاعتي، ولو ما عنديش شوربه بحط ميه وفيها مكعب مرق الدجاج وطماطمايه مبشوره. تمام، ميه عاديه خالص وطماطمايه مبشوره ومرق الدجاج. لو مفيش شوربه، في شوربه خلاص انا عملتها كده لان ما في شوربه. مفيش زي ما قلت لكم كده، تحطي سنه توم، فص توم مدقوق معاها، وقالب شوربه وطماطمايه مبشوره مع الشوربه بتاعتك وتسيبها تغلي. وشلت الوش بتاع الملوخيه بتاعتي بقت عامله شبه الملوخيه المتفرزه، ما بتسيبها تبرد بتعمل وش اسمر كده. شلت الوش الاسمر بتاعي ونزلت بالملوخيه بتاعتي في قلب الشوربه وهي بتغلي، من غير اي حاجه. طبعا احنا حاطين على الملوخيه سكر وحاطين عليها البيكنج باودر، البيكنج صودا بتاعها او كربوناته، سنه وسنه. تمام كده. شايفين قوام بقى مطه عرق، لون وريحه وطعم كمان. يعني لو حد ما يعرفش ان انت عملتيها ناشفه قولي له خضره هيصدق انها خضره. والله العظيم احلى من الملوخيه الموجوده في السوق اللي هي الصواب دي، تحفه جميله جدا. بس زي ما قلت لكم يعني الملوخيه اللي تجيبوها ناشفه مش لازم اللي هي تبقى غامقه قوي قوي، الناس اللي مش عارفه بيخزنوها ازاي او بينشفوها ازاي يعني صراحه بتبقى غامقه كده ساعات. لازم تشوفيها كده يبقى لونها مخضر معاكي كده والحته طالعه حلوه قوي. تمام. مع انها لو غامقه برضه هتخضر وتبقى حلوه، بس برضه يعني شكل الملوخيه نفسها وطعم وريحه الملوخيه بتفرق، بتفرق قوي يعني يا جماعه والله العظيم. حتى في يعني في انك انت تنشفيها، مش اسمها ملوخيه ناشفه وخلاص، لا، بتفرق قوي الملوخيه واللي بيعملها مع يعني من ريحتها وطعمها. طعم الملوخيه بيفرق جدا فيها، وريحه الملوخيه لازم تشوفيها لونها اخضر حلو كده مزهزهه معاكي، ما تكونش سمره وغامقه كده يعني. تمام. جبنا بقى فصين توم ومعلقه سمنه او زبده او زيت او دهن او ليا او اي حاجه انتوا بتعملوا بيها. تمام. نحط اي ماده دهنيه كده معلقه، ونحط معلقه التوم بتاعتنا. اول ما تصفر ننزل بايه معلقه كزبره ناشفه، وشم الريحه اللي بتضرب في النافوخ بقى تحفه. بتجنن يا جماعه الريحه دي تحفه جدا جدا جدا. ونطش بقى الطشه بتاعتنا بقى في الملوخيه ونشهق بقى وايه ما اقولكوش. شايفين الملوخيه تحلفوا انها خضره؟ شايفين بذمتكم خضره ولا مش خضره؟ شايفين شكلها عامل ازاي؟ والله العظيم ريحتها كانت جامده جدا، ما بقاش منها ولا نص معلقه حتى. شايفين عامله ازاي؟ جميله قوي قوي قوي. طعمها حلو جدا. شايفين لها عرق وعامله ازاي؟ جميله قوي تحفه يا جماعه والله العظيم. جربوها بس بالطريقه دي كده وادعوا لي وقولي ايه رايكم. وادي البسله بتاعتنا هي كانت استوت، وبصوا بقت ملبن هي كمان. شايفين شكلها عامل ازاي؟ الصوص بتاعها بقى كده تخن وبقى جميل وبقت حلوه قوي. حبه بسله او حبه رز وملوخيه يعني اكل الشتاء اللي يدفي. اشوفكم في فيديو تاني، باي باي.